Is this a game? If it is, I think we're losing. I can't look away. I won't see what they're losing. Am I human or am I too afraid? Is this human? مساء الخير، مساء الورد، مساء الفل والياسمين، مساء الخير عليكم انتم مستمعينا مستمعي راديو شمس Algérie. The color in our pain is brought to life. The world is something more than black and white and bright. هذه الأمسية الأكثر من رائعة، أنا سعيدة جدا أني نطلع لكم في Génération Net، l'émission ديالكم اللي دايما تستضيف les influenceurs تاع les réseaux sociaux. و bien sûr قبل ما نرحبوا بضيوفنا الكرام نرحبوا بكم انتم موالين الدار، ونرحبوا ايضا ب l'équipe live العايده التقنية، على راسهم المخرج ديالنا حميتشا امين، ايضا اللي راهم في العايده التقنية وكامل اللي راهم يتبعوا فينا bien sûr. اليوم كما قلت لكم راني فرحانة بزاف بزاف لانه مش حي يكونوا حاضرين معنا غير les influenceurs، حتكون معنا موهبة جميلة جدا جدا جدا، وانا سعيدة باستضافتهم في هذا البلاتو. نبداو باللي جا الاول parce que ما كانش les femmes، كان كان les femmes نقولوا les femmes d'abord، بصح نبداو بالمبدع واللي ما شاء الله عنده صباعتيه يديروا الذهب، نقدروا نقولوا يديروا الذهب لانه موهبة ما كاش بزاف منها في الجزائر. كريم ملازم وشي محمد منذر، رويبي محمد منذر، رويبي محمد، pardon عندي مشكل في الاسماء، رويبي محمد منذر واللي معروف بكريم في ال réseaux sociaux. مرحبا بك كريم. الله يسلمك، مرحبا بي عندكم وشكرا على الاضافة هذه. نتمنى انه نقدموا حاجة تليق بالمشاهد الكريم وتليق بالمستمع اللي يستمع فينا، ورحبوا بكم انتم ايضا مشاهدينا ومستمعينا على جيل نات هذه. ان شاء الله تكون émission خفيفة وظريفه ان شاء الله ويعجبكم الحال. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله sûrement يعجبهم الحال parce que راكم كامل حاضرين هنايا، ما عندهمش y a pas moyen يقول لك ما عجبتناش، ما كاش كيفاش. ومعنا ايضا فكاهي خفيف وظريف، درنا واحد l'énergie positive. برك نطلب من حميتي قبل ما نكمل في الحوار ونقدم ضيوفنا الكرام نقص برك شوية من tapis musical باش نقدروا نستمعوا الضيوف الكرام وباش ما نعياوش في النص تاع البرنامج. حميتشا bien sûr يموت على الزكاره، نحييك حميتشا نحييك. Bon كيما قلت لكم فكاهي خفيف وظريف، مدلنا énergie positive هنايا في بلاطو شمس، واللي هو يونس بوغري، بوغريه voilà بوغريوه. مرحبا بك يونس، واش راك؟ Ça va لاباس؟ الحمد لله. اللي يشوف les réseaux sociaux يقول impossible يكون la même personne، parce que موالفين اللي نعرضوهم هنايا les influenceurs يكونوا يضحكوا في les réseaux sociaux، mais في البلاطو شغل calme، tout va bien et tout، mais je vous assure que c'est peut-être كثر، peut-être كثر. Voilà مرحبا بك يونس. وبك نسرين، ça va très bien، ربي يعيشك والله غير الحمد لله. Et le meilleur pour la fin. اليوم كنت حنقطع شعري parce que خدينا معاه موعد ياسين بوشمه على وحده وجاني على ثلاثة bien sûr، influenceur instagrameur اللي راهو ناشط على مواقع التواصل الاجتماعي واللي جانا من مدينة الجسور المعلقة قسنطينه، جانا مسكين من 5 تاع الصباح وهو يمشي، مع الرغم انه حطبني الاسبوع اللي جاز. انا نحكي لهم كلش، انا نحكي لهم كلش. سامحينا واش غنقول لكم، merci beaucoup كي سنيتينا، ربي يخليك، ربي يعيشك وان شاء الله تكون قصره مليحة ان شاء الله يا ربي. Tout va bien ياسين. هنايا ماشي كيما les plateaux اللي جزت فيهم، على بالي بلي جزت مع des collègues، كانت في ساعة اخبارية مع فريال ولميس، وثاني في قناة اخرى sans citer الاسم تاع القناة. هنايا بلاطو واحد اخر، نظن انه ما كنتش حين تجوزوا في بلاطو واحد اخر plus décontracté que هذا ال plateau، donc راك à l'aise. تحياتنا للناس شمس FM، ربي يخليك ربي يعيشك. تحياتنا للسول كينغ. باش نكملوا في الاتصالات، لكن قبل هذا الشيء قبل ما نروحوا الاتصال تاع سي ياسين وسي يونس، قبل هذا الشيء حبيتك تحكي لنا à peu près، هو جانا ما جاش بيديه فارغين، جانا مع un petit bébé، un petit dessin bébé، parce que مازال ما بانش. مشيت l'affaire اللي كانت صارمة قبل؟ لا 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 لا، un bébé واحد اخر، واللي هي le petit dessin ولا le dessin اللي حي ان شاء الله نشوفوه مع بعض. احكي لنا كيفاش technique déjà تاع ال dessin تاعك. Voilà, c'est l'idée est simple. هي تي. يعني تخلقي الحاجة من العدم، يعني حاجة دائما تلاقي بها في حياتك اليومية تقدري تيتيليزيها في ال dessin ولا في اي حاجة اللي انت تحسي روحك مليحة فيها. كيما اليوم جيت نديسيني بالرمل. احنا في الجزائر على بالنا باللي كاين بزاف صحراء، donc الرمل يعني ça représente la culture algérienne، pourquoi pas يعني نديروا حاجة اللي تكون عالمية ب شغل اشياء جزائرية كيما الرمل، نرسموا شخصية جزائرية عربية اسلامية بهذا الطابع هذا. واليوم ان شاء الله كاين petite surprise، راح نرسموا une personne que j'aime bien، voilà، ناجحه، وان شاء الله تعجب. ان شاء الله يا ربي. رميله برك، كنت قلت لي في الكواليس انك واش دير لها؟ voilà، رمل bon. ماشي directement تروح البالون بيش ترفد هكا بدون تجي جاهزه؟ non، هي تخضع شغل prototype صغير هكا ديري فيه شغل préparation. préparation تاعك، voilà، نديروها في ال four، نطيبوها شوية باش نحو les grains هذو، شغل نديكوليهم حبه على حبه، شغل باش يكون صافي، من بعد تصفيوه، تخلوه يتنحلوا l'humidité هذيك باش يلصق مليح في la colle اللي نديروها، voilà donc. اسمع، لو كان رميله تاع ميامي دير لها ثاني هكا؟ ميامي ما نسيتهاش نقول لك. oui mais شغل باينة بلي شغل بيضة ما عندك ما هي ماشي problème في البيوضيه، كاين بزاف الانواع تاع التربه، على بالك انا في الجزائر كاين diversité، donc كل وحده كيف وين تصلح. حنا نحوسوا على وحده تكون fine، يعني شغل رقيقه بزاف باش تحكم les détails اكثر واكثر، donc تاع ميامي اذا كانت رقيقه بزاف تساعد مليح. très bien، très bien. donc نروحوا نشوفوا مع بعض بدون اطاله le dessin ديالك، وحنايا رانا معاك دائما. نبداو ب la colle يا اخي؟ ب la colle، bien sûr، bien sûr. D'accord، la colle ومن بعد la surprise. OK، surprise. تفضل تفضل، bien sûr، تفضل. كما قلت لكم كريم دوكا راهو بدا في dessin ديالو ولا le dessin ديالو، وحنايا رانا هنايا باش نقصروا مع ياسر يا اخي. في الكواليس قال لي ياسر ماشي ياسين، ياسر ويونس ايضا. alors يونس، نبداو بك نتايا فكاهي، وقتاش بديت؟ وقتاش بديت في les réseaux ولا؟ في les réseaux sociaux، oui. في les réseaux sociaux، ماشي في les réseaux sociaux، بديت في الانستغرام. يونس. اخر. عيط، دير هدا، درنا الميكرو. مصباح هو مقلبها. OK، ماشي عييت. ايه، مصباح انت مقلبها. ما شفت لي الساندويتش هذاك، ما شفت bien، لو كان كليت واحد كبير. Depuis 2018، 2010. ما عندكش بزاف، c'est récent. voilà، من الكليب تاع انا وفاغا درت معاه، après من تم جاتني l'idée، كنت نولي نحط les vidéos تاعي. اسمه كنت في الاول في الراب ولا كنت في الفكاهة directe؟ لا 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 لا، نسيبي دخلت معاه في الكليب. Donc يونس. ومن بعد التم لي شغل هو قال لي انت، قال لي شغل شاف عندك potentiel. اه، قال لي اسمح، شغل هو حسب له حيعيا منا، en plus كانت معايا اروى اللي نحييها. شكون هذه اروى؟ C'est une mannequin وتاني توني هكا les clips منا، tu vois. Alors ملتم بدينا هكا شغل رياليزينا حنا الكليب شغل ب Osmo، بكاميرا هكا، بكاميرا Osmo، عفسه خفيفة هكذا، شغل les scènes، les vannes، كاع حنا، tu vois. Très bien. ومن تماك شغل بديت في les réseaux sociaux و Non، كنت ندير des vidéos، des stories هكا، des vidéos، ومن بعدك يضحكوا bien، فاهم؟ ومن بعد هذوك les stories يكوبيوهم، يديروهم في les groupes، في les pages هكا، ومن بعد ملتم وليت نخدم. الله يبارك، الله يبارك. Donc الموهبة كانت هنا، و je pense la même chose pour toi ياسين، ياسر. ياسر تانيك شغل كيفاش بديت؟ هو قال لك بدا مع نسيبو، c'est un rappeur، بدا في ال domaine. انت كيفاش بديت؟ حمزة نحييه. Voilà، حمزة اللي نحييه، فاغا بي، فاغا بي، voilà. Donc est-ce que نتايا vu que تاني البعد تاع المنطقة قسنطينه، شغل كاين les influenceurs بصح ما يبانوش بزاف. Si si. بصح ما يبانوش، ماشي كيما في Alger يا اخي. ايه، ما كاينش بزاف. Justement، كيما كاش بزاف اللي تقدر دير عفسه. صح، ماشي كيف كيف يونس. دوكا كيما هنايا كاين بزاف les événements، شغل les influenceurs تشوفهم c'est les mêmes لي دورو. Mais في كاين، نعرف des acteurs، des actrices en plus. Oui، on a pas dit contraire. شكون تعرف؟ شكون؟ قسنطينه، والله غير نسيت. هي قلت لي نعرف، يقول لي شكون تعرف. نسيت نسيت، والله غير نسيت، en plus parce que بنات. صاحبك على بالك لازم ترقوله، صاحبه برك واسمه برك؟ محفوظ. محفوظ اللي راهو في الكواليس، فضل انه يقعد في الكواليس، voilà. محفوظ يعرفوه في les stories تاعي. دائما معاك. كي يكون يسوق يفتح فمه. Alors قول لي برك كيفاش بديت المسار ديالك ولا كيفاش بديت؟ شوفي، انا بديت بسناب شات ندير les filtres هذوك. كان عندي انستا قديم فيه 1000 abonnés بالك. من بعد شغل ما خرجش عليا الانستا هذاك، حليت واحد اخر وصاحبي عنده page انيس. اللي نحيوه اللي دعمك. انيس ملازقه، شغل حل عنده page دعمني بها، شغل دار لي changement les pages الاخرين، طلع ال compte تاعي، ولاو les vidéos تاعي يبان عند الناس، الناس ولات t'abonner. كاين اللي يشجعك وكاين اللي يطيح لك ال moral. Justement، voilà. Étape par étape حتى بنا شويه. الناس اللي شجعوك، je pense انه في زوج شجعوكم بزاف ناس، وكاين اللي شغل la méchanceté gratuite هكا. شغل انا jamais ما نخلي. ما في الحومه ما يقولكش يا خو؟ والله غير مزرب بالشوك ما صح. انسى. C'est la première fois اللي قالوا لي هكا، parce que كامل شغل شوف، حبيت ولا كرهتي، في les réseaux. On peut pas في les réseaux plaire à tout le monde، صح يا اخي؟ Fois des fois. On peut pas plaire à tout le monde، impossible. تقول لي عجبت كامل 50 K ولا ما شحال عندك. ايمينام وكلاشاوه. خليني. انجيلا جولي كلاشاوه. كاين des bon باش ما نقولوش des شغل يتنوفق مع روحه. علاش؟ اقسم بالله au début، شوفي، لا لازم انت دير confiance في روحك، تكون عندك شخصيه. خلينا من هذه، oui. ما تطيحش من بعدك يلقى. لو كان ما عندك شخصية ما راكمش هنا. هي ماشية على الوحده، قال لك يعني ما كانش commentaire يطيح لك ال moral. كاين les commentaires اللي يطيحوا ال moral. ما يطيح ليش، انسى. ماشي يطيح لك ال moral، commentaire négatif. نسوبريمي. انتقادي. بصح كاين. ما نشوفش ما هضر اخويا، دخل اني بي معايا الله يسر. كاين. Mais تسوبريمي ولا ما تسوبريميش، on s'en fout، المهم كاين. Mais اقسم بالله. Je chante l'amour. اسمح لي، هذه اللي شغل عفسه اللي تفرحني بزاف que اللي نقدوني نقد بناء. Jamais واحد زعما سبني ولا في commentaire يجي voilà خويا يونس يعجبونا الفيديو، mais يقول لك هذا فيه زعما هكا هكا، ومن بعدك يزيد la mais مع الاخر، mais عندك طاقة هكا تقدر تخدم والفيديو تاعك يضحكوا لي تما، répondre له avec toute une fierté. Mais في الحومه ولا برا ولا يجي لك واحد يقول لك واش راك تخايل، واش راك دير، هادوك ما كاش، parce que انا شغل كي يشوف على بالو واش راني. هي la majorité كامل اللي يقولوا لك هذاك السيد اللي كريتيكاك en personne، لو كان يتلاقى بك برا او نحبك. دير les pubs. C'est ça، oui، دير les pubs et tout، c'est ça. Mais كاين ديروا les pubs. دير les pubs. دائما كامل الناس 50 K تاعك. نعم. دير les pubs. Non. اللي يقول لك دير les pubs؟ البنات برك. Non mais mais قال لك البنات برك. Non، mais نبارطاجي زعما كاش فيديو يخرج ولا بلا ما يقول لي، بلا نبارطاجي. شوفي، انا سرينا ندخل les vidéos يخرجوا لي دوك في l'explore تاع les jeunes هذو اللي كتبين، اللي يعجبني نحطوا له story بلا ما على بالو. Non، ما نديرش في l'explore، نبارطاجي les abonnés تاوعي. كاين les abonnés ثاني، عندي واحد تاع بجاية ديما نبارطاجي له les vidéos تاعهم، ان شاء الله بالتوفيق. ان شاء الله يا ربي، و bien sûr مرحبا به ثاني هنايا. ان شاء الله. سمعتي؟ Alors mais هادوك les photos عرفت هكا شغل plutôt maintenant je peux pas، c'est bon، شغل تاع les pubs. Est-ce que جاكم des offres تخدموا بدراهم؟ Oui. صراحة تاعكم عجبتني بزاف ياسر. انا جاوك des offres يقول لك partager لي ونخلصك؟ كيف في الانستغرام كاين. وبيت تخدم به؟ اه. علاش؟ والله ما فهمتك، يعني. يقول لك تجيك une marque، انا عندي par exemple تليفون، يقول لك يا ودي، نعم. وجاخ على بالك. اه oui، عباك ماهوش معايا. جوختش على بالك. ياسر، تجيك une marque تاع تليفون تاع ستيلو، تقول لك partager لي في دير لي des stories ونخلصك. اه، جاتني وحده تاع الامريكان تاع ال fitness، كي تشوفي في la taille الله يبارك، قالوا لي شغل نبعثوا لك les produits تاعنا وبارطاجيهم، وشغل عندك code de promo هذاك، كل ما تبيع تربح معنا. Finalement؟ ما حبيتش. علاش؟ ما حبيتش، مانيش coach تاع fitness. Oui، mais تقدر تانفلونسي، ماشي شرط يكون عندك coach تاع fitness. عارف، لا ما عارف. وانت يا يونس؟ Si je عند جاوني beaucoup d'offres، كاين اللي خدمت. فيها دراهم؟ ماشي دراهم، تقرقيبه. شحال زعما entre minimum شحال؟ 5 دولار بالك. اه، 5 دولار. دولار، انا نروح البنك هكا من بعد خويا، déjà نحطها عند خويا. شحال؟ وشنو؟ Minimum اللي خدم. لا لا، maximum ما je peux pas، ولا je peux pas. Un chiffre. Chiffre هكا zéro. قال لك 500,000. زعما 500,000 ماشي زعما symbolique يسمى. Voilà والله. Très bien. واسمحي لي، les شغل la majorité نخدم gratuit، ماشي زعما gratuit parce que نخدم gratuit parce que انا مانيش déjà شغل باين، tu vois، مليحة ليا ومليح ونحب شغل، والله العظيم قلبي بزاف بيض، نحب نعاون الناس parce que انا واحد ما عاوني، واحد ما عاوني، نحب بزاف نعاون الناس، partager الناس، ن aider الناس، tu vois، وندي منهم، tu vois. صح، هذا مع هذا يسمى كيما اليوم لقاوك، تقدر غدوه ان شاء الله انت تلقى، انت تحوس عليهم ولا انت اللي تقول باللي نسحقهم. Voilà، قول لي برك ياسر، كانوا استضافوك بزاف في les plateaux télé ومنهم قناة النهار bien sûr، وكنت حكيت على تيك توك. كي شفت هذاك الوسمه قعدت نقول non، c'est pas possible. فريال كانت قالت لك واش رايك في تيك توك، قلت لها فن، ومن بعد قلت لها لا ماهوش فن. لا لا، ماهوش فن. كي نشوفوا الناس فن هو فن. Voilà. حارس راه ماهوش. C'est انفصام شخصيه. مش انفصام صاحبي. اولا انا التيك توك ما نديروش باش نشطح فيه، فهمني. تيك توك نهز les vidéos تاعي اللي نخدمهم ونحطهم في التيك توك. Voilà. C'est tout، ما نشطح ما ندير والو، ما نطيح ما نوض. هذا راهو utiliser تيك توك او utiliser تيك توك، ما راهوش يدير في تيك توك زعما كيما انا. كاين فرق بين واحد يقول لك تيك توك اني موهوب فيه وكاين ن partager فيه برك. Voilà، كيما انا ن partager les Mickey تاعي. Les Mickey دوك نهضروا عليهم، دوبلاج ديالك، doublage son ديالك يونس. بصح قبل هادشي، est-ce que tu es pour ou contre le تيك توك؟ يعني Est-ce que راك مع ولا ضد تيك توك؟ كاين côté positif وكاين côté négatif. عجبك ولا لا؟ لا. يعجبني كي طلعوا لي les vues انا. نعم. يعجبوني كي طلعوا لي les vues، les abonnés. يشوفوك les abonnés. شحال عندك؟ 10,200. الله يبارك، الله يبارك. اسمع، راهي جاية عندك 1 مليون. صح؟ Les vues والله. تيك توك. مش les vues، les abonnés. Les abonnés شحال؟ Les abonnés والله ما على بالي، واحد 7 K هكا. ما نوتيليزيش كامل. كسر لك 3 K. Mais انا زاني حاط في زوج فيديوهات برك. Bon، قبل ما تشوف la colle، سمحوا لي برك l'équipe نقاطعكم، حميتها برك باش نشوفوا شكون هاد la personnalité اللي ولا la personne، oui، la personne اللي صورها حميتها جا. رايحين نطلقوا برك ال كيف حنقول لك النار، دقيقة برك، دقيقة برك باش نديرو story، دقيقة برك حنوض. لازم ندير story. Donc vous êtes prêts؟ Oui. Oui. Oui monsieur، اصبر. اصبر اصبر. راني صابر، انا نسي نصبر. راني صابر حتى يولي اسمي صابر. ما كلش اصبر معنا، c'est bon. راني نشوف فيه تقول لابس عمامه. اصبرت اصبرت شوف. اصبر. يبان خشم زينو صاحبي. اه، اصبرت. استنى استنى استنى، دقيقه. بو العمامة انا fort برك ما جبتش البار. Tout à fait. دقيقة دقيقة دقيقه. C'est bon. Bon، راهو كمل ال dessin، دوكا نكتشفوا مع بعض واش. 1، بسم الله. سولكينغ. يا للروعه. كاينه كاينه، bravo bravo. واو واو. برافو. انا من الاول حطيت خشم زينو صاحبي. Bravo bravo صاحبي، bravo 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 bravo. اه، انا بلد كنت Only trouble we are making. But true is love doesn't mind the reputation. Are we human or are we too afraid? Is this human to love until we break? When hearts are broken open, the color in the pain is brought to life. The world is. I can't look away. I won't see what they lose. الو. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس خويا؟ الو، لاباس الحمد لله. شكون؟ محمد اغا. شكون معايا؟ محمد اغا. انا عماه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، شكون معايا؟ معاك l'officier دحمانيس. نعم؟ يا معاك l'officier police دحماني. l'officier police؟ نعم دحماني. ايه تفضل. ليه؟ زيد فضلك، اسمعني. انت صاحبك واحد مدعو يونس؟ انا عماه. صحيت. خطر انا حكمناه هنا في حديقة حيوانات تاع بن عكنون مع وحده mineure. انا عماه. donc انت اخر رقم لقيته في الهاتف تاعو، قلت نكلمك انت باش تحضر هنا، خطر راح يعقدوا له، يديروا له محضر قضائي، وبالك بالك تحضر جلسه واحدة اخرى لمجلس القضاء، لازم تحضر هنا وتكون حاضر انت معانا. انا عماه. دوك وين راك؟ بصح دوك انت اسمح لي، دوك الاولى راك خالفت القانون، نقول لك وعلاش. نعم. parce que هو عنده حق في المكالمة، جوزوا غير هضر معاه. ايه نعم. دوك يفوت يا ودي، دوك انت بز دوك جاي تقول لي انت القانون واش من القانون ولا كيف؟ لا bien sûr نقول لك القانون، bien sûr نقول لك. يا محمد يا اغا. انا عماه. دوك نفوت لك المتهم وهضر معاه. ارواح انت، ارواح. جوزوا لي. هضر معاه، هضر معاه. والو وي شو واش يا بصح علاش قالوا لك نتايا؟ معليش ما اسمع. oui شوف باك راني وين راك؟ راني في الحومه. شوفنا مع باباك ولا راني في poste police تاع الجولف. تاع من؟ تاع الجولف. خلاص دوك نجيلك. اروح اسمع. نقول لك راكم ولا ما كان؟ ما تقولش يا خو واش بيك قالوا ودوك كيف نفريها ما فهمت. خلاص دوك نجي نقصو. اسمع. باباك وين راه؟ ما كاسو. ولا غير sérieux. ساهل يونس، دوك نجي نريكليوها. ولا غير sérieux. ايه ما تكسرش راسك خو، راني جاي. يا خو اسمع. ايه اسمع، من افك مع من راني؟ اسمع مقر النهار. رخيص. ها؟ انا بالي خو. اسمع انا caméra cachée. caméra cachée يا فحفة. اسمع. انا قلت له باللي يعرف تما ولا officier ولا تما، على بالي بلي مع الاول. يا خو شت شوف اسمعني يونس. مقبيلة كاع كي قلت لي حقك على بالي بلي حد يولي فيها caméra cachée. اسمع يا خو، بصح لو كان حكموني تاع الصح نجي. والله غير نجي خو يا اخي، قلت لك راني جاي. انا واش قلت له؟ انا بديت حاربته هو، قلت له راك خالفت القانون. صح. قلت له هو يهضر معايا. خلاص ما كي نتلاقاو خلص لي طاكوس حبيبي. ان شاء الله وقتاش تجوز وقتاش. محمد كاع نجو ماشي غير هو طاكوس. اسمع، قول راني ممثل في العلاقات العامة، قول راني ناصر خريج تاع الصحافة. يا محمد. نعم يا خويا راك تطرطق شغل مايز على بالك. شتو هاي هايدا تحب هايدي انت، تحب شبيك الجيم تقال شوية كاليتوش حبيت تطيح لي عبسة كبيرة. اسمع علاش انت وين ساكن خو؟ انت خدام حزام تخلص زنطاوه خو، وين ساكن؟ هو يسكن قدامنا في كندا ويخلص 7 ملايين. يا خو نسكن في كندا. انا كندا كندا تاع شهر 4. انا جي عندي بالفيزا. كندا تاع شهر 4. ربي يخليك، يعطيك الصحة الأخ على الاتصال، وإن شاء الله ما نكونوا زعفناك. يعطيك الصحة. يا خويا يعطيكم الصحة. ربي ينورك، يعطيك الصحة، ربي يخليك. ميرسي. تبقى على خير، بسلامة. صحة. ونكملوا حميتها مع اخر اتصال اللي ياسر، مع اخر اتصال باش نخلعوا شوية. هذا صاحبك مرحي كما نقولوا بالعامية. يعرف super bien. Alors انا نتسناو في الاتصال الثالث لياسر، ويعطيك الصحة يا كريم على هاد ال dessin، vraiment يديك يطيحوا الذهب vraiment. الله يبارك الله يبارك الله يبارك والله هذا ما نعينش الله يبارك والله غير ما شاء الله. الله يسلمك. احكي لي déjà هو يخدم بالرمل ويخدم ثاني، يعني نقول لكم ندعيكم كامل تروحوا تشوفوا الانستغرام ديالو اللي هو كارتيم. ما قدرش يدخل في راسي. K tiret du 8 برك K tiret du 8 R tiret du 8 I M. I M، voilà. تروحوا تشوفوا، voilà، تروحوا تشوفوا dessin تاعو اللي داروه ب les pièces تاع الفراك. Déjà الحاجة الاولى منين naviguيتهم؟ صح، هذاك l'idée folle كيما يقولوا. احنا déjà الفراك صفراء راهي rare في الجزائر، راهي تنقص و en plus شابه بزاف. Donc انا j'avais l'idée هذه ça fait 3 ans، vu que الخدمة تاعي تسمح اني نلايم الفراك صفوراش ونخدم dans une caisse هكا normal sur pizzeria et tout. Donc des fois يجوني الفراكات صفورا هادو لايم à chaque fois لايم 3 ans كنت راح نلايم une somme مليحه. انا كنت حاب نرسم bien personnage algérien islamique، voilà، parce que هي ثاني الافراك صفرا شابه مع fond noir يجي بزاف شابه، donc noir وال bronzé تماريا bien. Mais finalement كي الحراك هذا et tout حبينا ندخلوا في الحراك هذا ب idée جديدة ثاني. Je me suis dit pourquoi pas نرسموا اول واحد توفى malheureusement في المظاهرات السلمية هادو، الله يرحمه، سي شهيد الثورة كما نقولوا السلميه، حسن بن خده، تعازينا لعائلته الخالصه. ما يخفاش بلي les abonnés اللي معايا في الانستغرام كامل تحيهم، بارك الله فيكم خوتي اللي عاونتوني، parce que lancيت حمله في الانستغرام، عاونوني بزاف ناس، بزاف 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 ناس مساكن، كانوا كل ما يشوفوا يشوفوني افراك صفراء وين يشوفوا يتفكروني، donc ça fait un grand plaisir. حقنا une somme تاع قريب 3 ملايين من الافراكات. الفراكات. Oui exactement، c'est grâce à les fans اللي بارك الله فيهم وامنوا بيا ودعموني في الشيء هذا، والحمد لله c'était réussi. ودوك ان شاء الله pourquoi pas battre le world record، c'est battre le record تاع portrait ب les pièces. واللي هو؟ Pour le moment مازال ما بانش، l'essentiel نحوسوا دوكا ال quantité تكون كبيره، donc je lance من هذا الشيء، من هذا المنبر. 10,000 خضر. ان شاء الله انا je lance من هذا المنبر هذا يعاونونا ثاني الفراكات فورا نremboursiو لهم، ماشي مشكل كامل، l'essentiel نلحقوا le but اللي حاب نلحقوا ان شاء الله. Pourquoi pas on bat le Guinness record في الشيء. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ان شاء الله. وكما يقولوا كل صباح بصنعه، كريم الله يبارك عليه يعمل، c'est un dessinateur، en même temps يطيب. Attention ياسر. لنقل هذه الرنة اضغط على 1. على المكالمة، يرجى إعادة المحاولة لاحقا. نعاودوا الاتصال. نعطيك numéro واحد. D'accord، دوك نبعث لكم numéro اخر واللي هو برك بعث لي في الانستغرام الاسم وال numéro تاع la personne هذه باش نبعثها directement لحميدة. وكما قلت لكم هو كان عمل فريشكا، programme اللي كان جاز في رمضان العام اللي فات في قناة النهار، وانا وحده كي قال لي انا تاع فريشكا تفرجت، كيفاش يقولوا، تفرجت في راسي هكا شغل تخلقت، voilà، parce que vraiment كنت دير des glaces يا اخي، des glaces c'était apparemment ما دقتهمش بزاف بنان، donc والله غير الله يبارك، شابو هكا شي هكا. Oui، يدير des glaces ب la plaque هذيك et tout، c'est très joli، c'est très beau à voir et à manger sûrement. Oui bien sûr، parce que واني رايحة ان شاء الله مر رمضان. نطمنوا ان شاء الله. التفرد ولا التميز في les glaces اللي نديروهم حنايا، c'était à base bio، pas trop sucré، ما فيهاش la matière grasse، معناها اللي حاب يدير ريجيم، اللي حاب يدير السكر، اللي ما عنده السكر، اللي الناس اللي تحوس عندها good body shape، لازم شغل ياكلوا حاجة صحية اكثر واكثر. يتسمى احنا كنا نديروا الفاكهة في بلاصة السكر، معناها الحلاوة تجي حلاوة و le goût يجي naturel. Naturel. Voilà، donc c'était un bon dessert. الحمد لله في البليده داروا un grand buzz وين كنا، الناس كاع تعرف كلاود تماك. الحمد لله on a réussi à faire ça. مازالكم بهاد la méthode تاع bio؟ Bio bien sûr، bien sûr، مازلنا ان شاء الله، ان شاء الله شوية نحوس على local واحد اخر ان شاء الله، mais ان شاء الله يكون فيها خير ان شاء الله. يعني ان شاء الله يا ربي. قريب ان شاء الله نكونوا بقوة في البليده ان شاء الله. Donc نجو. ان شاء الله. Bon نجي انا، دبر راسهم هادو كيفاش يnégociيو، نجي انايا. Invité normalement. ربي يخليك. نعطيك 1000 فرنك صفراء. هذاك دير راك نحصل عليها كاع على بالك. كي هضرت ياسر، قول لي برك، انت كنت عملت بزاف انت ويونس، parce que c'est le même concept اللي ديروه، عملتوا des vidéos تاع الضحك. منين تinspirer وياسر منين تinspirer les vidéos تاعك، les sujets منين تخيرهم؟ الارض الواقع. تما هو معروف بالمدامات. هاني شفت مدامه راحت، هاني شفت la réaction تاع مدامه جات هادي voilà. دير برك ال casque يونس. تفضل. شغل حاجة هكا في الدار ولا كش حاجة هكا لقطة ما تقدرش ديرها نديرها انا في ارض في الفيديوهات. كيما ربوه ياسين هذاك. ياسين ربوح اللي نحيوه اللي كان جاز معنا في بلاطو شمس. هكاك فرق. اسمع خيرت هاد شغل تخير واش راهو عايش le jeune algérien في هاد في 2018 في الجامعة، في المسجد كيما تقولوا نتوما، في الدار، في ال couloir. يونس برا. منين تاخذ les vidéos تاعك؟ Est-ce que déjà est-ce que تكتبوا سيناريو ولا لا؟ انا ما نكتبش. انا نكتب. جيني idée بعد ديكلاريها. كي قرب برك يونس. انا نكتب باش تجي، parce que des fois كيما par exemple كيما doublage son كيما ميكيات، parce que لازم نخدمها خفيفة ظريف، تما عندي الورقة هذيك tu vois. Sinon عندي une ماشي زعما نهضر ولا عندي une inspiration شغل unique، parce que ندير عفايس شغل اللي شغل jamais شفت زعما فيديو رحت عانت ولا عفايس شغل تاوعي، même كي زعما يشوفوهم زعما في مداري يطاقيوني، يشوفها في un autre انستغرام يقول يطاقيوني زعما شغل هذه زعما تاع يونس بوغريوه par exemple، كيما تاع منام، كيما شغل كاين بزاف فايس هكا من راس وتكتبهم ويديروا ال buzz. صح. كاين نتايا des vidéos اللي شغل تقول فيهم كلام شوية من ولا tu passes un message اللي ما يستقبلوش كامل الناس، ما تزعفش عليا يعني نقول الصح. Donc est-ce que زعما عامية الناس يتقبلوا هذا الشيء؟ Non mais à force bon maintenant c'est bon، mais في début ماشي نقول زعما فايس. انا je voulais حبيت شغل ندير شتي كيما par exemple في l'Europe شغل c'est cool normal d'esprit mais ما نقولش زعما فايس. تفضل ياسر. فايس خفاف tu vois. عقلية over. عقلية over oui، mais كاين la famille تاعنا اخت كريم يمات ياسر. Oui c'est pour ça ما نقدرش نديرهم انا هكاك. Voilà oui كون قادرين نديرهم في la famille. Oui mais ماشي فايس شغل اللي grave، اخت كريم ولا اختي ولا شغل فايس كيف كيف. السماء. Votre correspondant ne répond pas. كامل les appels ديالك ما حبوش يريبونديو ياسر. شنو كنا فيك؟ عاود برك سي هذا الرقم الاخير حميتشه. كيما قلت لك ماشي grave bien sûr بزاف، parce que كان grave بزاف لو كان راهي مشات دارت déjà صرات عليك حمله اعلامية et tout Voilà mais شوية شغل فيها. Voilà انا شفت فيديو وحده شغل j'ai remarqué حاجة شغل ما هضرتهاش mais t'as mis une photo اللي كانت شوية شغل. Oui هذيك ديت عليها بزاف نقد. Voilà تاع المنام. تاع المنام. Oui voilà oui mais c'est spontané شغل انا نخدم هكا، عجبتك abonné، ما عجبتكش ما تابونيش. Carrément même فوفو. عمل برك ال casque s'il vous plaît ياسر باش ما يصلناش. Même par exemple زعما في رامي انوش ولا في عفايس هكا des vidéos شغل هما simples، mais à force دوكا وليت زعما كي نحب نقول عفسه ندير طي هذيك ماشي كاع. شكون هما Mais شغل c'est bon parce que دوكا مادام شغل طلعت bon ça va، مادام شغل الناس ولات هكا تتبع وتعرفني tu vois لي ما نقولش. و en plus شغل لازم واحد يحافظ على شوية كيفاش يقولوا شوية هذيك la communauté اللي تبعوه لازم يحافظ عليها، parce que ومن بعد على كان زعما درت حاجة واحد يهضر عفسه عيانه كامل يدوروا. Voilà donc هذه normalement انا بالك نعاقب على شيء هذا بالك اذا تفضل. Oui bien sûr bien sûr vu que شوية citoyen algérien وتبع voilà نتبعوا شيء هذا. احنا ماذا بينا شغل نمدوا رسالة هادفة، حاجة نظيفة، حاجة هادفة je dis bien حاجة هادفة. انا ما نعطيك ما والو، ما نكذبش عليك personnellement ما عرفتش les vidéos تاعك ما جيتش واش يهضروا، mais bon انا كمتتبع جزائري. حاب يكون عندنا حتى niveau في الثقافة، parce que الثقافة ça représente la culture algérienne. تا واحد باش يعرفك étranger، باش يعرفك لازم يعرف les artistes تاعك. حنا الله غالب، حنا في البداية كانوا عندنا الناس عيانين في ال devant، هذا خصوصا في الثقافه، لان هادو هما الواجهة الاولى. انا étranger كان يجي ما يجيش يحوس عليك انت ولا يحوس عليا انا، يحوس على الناس بارزين اكثر واكثر في الجزائر. اذا شافوا الناس بارزين اكثر في الجزائر يديروا عفسه عيانه، يعرفوا بلي احنا بلاد عيان. Donc انا pour انه نكون حاجة تشجع الهوية الجزائريه، تشجع التربية الجزائريه، وتشجع العائلة الجزائريه. انا pour، انا كلمتي نقولها، ما نكذبش عليك خويا. دوكا تحب تقبلها مني تقبلها، ما تقبلهاش. oui non. هذه شغل ما قبلتهاش كان يعني ستوبيت. Voilà، non، الانتقاد البناء. Voilà exactement. انا ماذا بيا voilà حاجة مليحة كي بديت تنحي الكلمات، c'est bien. هنا c'est mature. Même اللي كان الاخر باش يقولهم. ديتها en façon تاع هذا مهبول يدخل. Non، ماشي عليك انت، على بزاف les vidéos نشوف فيهم كيما قالوا قبل تيك توك، كيما بزاف ناس شغل في انستغرام ديال شغل واجهه، واش كان يقدر يدير برا يديروا في انستغرام. اسمح لي كريم، ماشي نقول des mots، non، نتوشي des sujets. Voilà، donc c'est presque la même chose. Par exemple هذيك اللي كيما هضرت لكم عليها، انا ما نسكتش، ماشي زعما تاع نشوف، رانا نشوفوا هذيك الظاهرة تاع اللي LGBT ظهرت كثرت، نهضر عليها. بصح كي تهضر عليها ب une façon humoriste. اسمح لي، انت كي تهضر عليها indirectement راح توجه المش عليها، indirectement راح يولي يتبعوها indirectement. Mais لو كانت نيجليجيها personne sait، واحد ما يدير ما يرد لها. Mais non، mais انا je fais ça exprès باش انا نبينها، ماشي باش يكثروا، ماشي يكثروا، باش تكلاش شغل، ماشي زعما تكلاشيهم ولا. انا دوك نفهمك، ما نهضر شت عفسه bizarre نهضر عليها، تحبسني ni انت ni هذا شغل نهضر عليها ب une façon humoriste. Oui، وال problème que اني نهضرها في ال live، je reçois beaucoup de messages تاع بنات ودراري ويحبوني ويتبعوني وداري لي abonné وكلش وكلش، mais قالوا لي s'il te plaît شغل هذيك تاع لا لا وشغل tu vois. انا شغل j'étais étonné، j'étais étonné كيفاش عندك وجه تقابل به، mais ما وجهتش الكلام للشخص. الانسان، personne. يونس، دخت على بالك. انت بكيتني. قال له كي شغل في القل النص. راك تشوف نسرين، اسمع حميدشه، راك تشوف نسرين واش دارت لي، دارت لي ما درت والو، ما درت والو، ما درت والو، والله ما درت والو، ما درت والو، لا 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 لا. انا مابونيه والله، انا نحب les vidéos تاعو يعجبوني فوا. ربي يسهل على كل واحد. Non، ما تزعفش عليا يونس، vraiment c'est برك j'interprète الناس كيفاش يشوفوا. Donc كاين كيما les artistes نسرين، اللي كاين les artistes les engagés وكاين les normal، زعما social غني عاقل، كيما كاين instagrameur engagé وكاين normal، كاين. Voilà، c'est la même chose، c'est هو engagé وياسر il est réservé. عادي، ماشي كاع لازم يكونوا كيف كيف. كل واحد كيف يلحق ال message تاعو. صح، c'est vrai، ما قلنا والو، c'est bon دوك. وكريم صرات له فيا لابا دوكا. انا فهمتك يا كريم، والله غير فهمتك. Oui. دخت على بالك. اسمع، انا الرامون، انا ما ندوخش. ضربته ضربني بضربه. Voilà، donc ياسر قول لي، هو كيما قلنا il est شغل ouvert d'esprit et tout، نتايا كنت متحفظ بزاف. احترام المشاهد. احترام المشاهد، وثاني المنطقة ثاني تلعب الدور، صح؟ منطقة ثاني تلعب دور. Puisque les abonnés تاعي انا مش غير الناس اللي ما نعرفهمش، puisque كاينه la famille، كاينه اختي، كاينه اخت صاحبي، كاينه بنت عمي، ما تقدرش تما دير sujet يومين نعتو la famille تاعك. Donc تما تحافظ على هاد كيفاش يقولوا الحرمه. الحرمة هي. معليش نقولوا le contraire pour toi، ما تشوفهاش باللي راك. Non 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 non، معليش نقولوا le contraire pour toi. Donc voilà، حبيت نهضروا على حاجة جديدة جديدة بزاف و ماشي جديدة بزاف. Plus tard تولي تقولوا عنده الحق، نتحداك. Non، ما قلتش ال contraire، انايا وحده كي نشوف ديك les vidéos ما شغل ما normal نتفرجهم و normal، بصح راني نشوف parce que بالك بلي في الجزائر كاين 42 ولايه، كاين ناس يشوفوك من الجبل، كاين ناس يشوفوك من مناطق vraiment. Mais دوكا مادام مانيش نقول لكم زعما العكس، mais دوكا زعما منا الفوق ما راح يكون والو. Même عفسه خفيفة لازم تريح، راح تكون شره شره زعما كيما قلت عليها، mais اروح شغل انت وفاستك ولا تفهمها. عفسه simple و حاجة مليحة ديرها ايضا واللي هي doublage تاع ال son، doublage تاع ال son واللي à la Urban Urban، صح؟ شغل في هذاك. ماشي à la Urban. وشنو هي la différence؟ ما كاش différence. نسرين. نعم. نسرين، انا هنا نتدخل، والله غير عنده touche تاعو وفي oui mais والله غير صاحبي انا fan تاعك. ما انا fan تاعك حميت نغني لك الكوبلي تاعك. يونس شغل les vidéos تاعك تاع ال doublage vraiment تضحك، تضحك تاع الصح. mais je veux dire la touche تاعي، la touche دوك نفهمكم كاع. نتوما دايرين، ماشي نتوما، حنا الشعب الجزائري ماشي صح في اللي سبق زعما خلاص اللي خدم على بالي، ماشي زعما هذا صح جاب idée. وابراهيم ايربن اللي نوجه له تحية خاصة وكبيره، ما كانش يخدم ميكيات، ما كانش يخدم les Simpson و Bob l'éponge، كان يخدم مهند ونور. انا خدم Simpson Bob l'éponge. oui parce que Bob l'éponge كامل يحبوه، mais انا حابين نشوفوا Bob l'éponge مزفانكي جزائري، هذه عفسه جديدة. انا حاب نشوف دورة جزائرية. voilà ما يحبهاش صح، هذه idée جديدة. و les Simpson علاش حنا نضحكوا؟ باش نحسوه بلي قريب لينا. سيمسون شغل تحسو algérien، ما يحبش مرتو، ما يحبش ولادو، يروح يهرب، يعاود يولي يطلع يصوتي moto، شغل يدير عفايس bizarres. صح tu vois. صح. donc لا idée شابه بزاف، الدوبلاج تاعك شباب بزاف وتموت بالضحك. كريم لازم تشوفوا، ياسر لازم تشوفوا، parce que تموت بالضحك كي تسمع. vraiment c'est شغل vite fait une minute، parce que انستغرام فيه une minute، mais تحسها شغل قصار هادو. قصار parce que داوهم بزاف les pages، وكاين des vidéos ماشي زعما لازم يكونوا يضحكوا، لي هادوك اللي شغل يطلعوا، لان شغل نلحق بهم message زعما تاع المسيد، زعما شغل Bob l'éponge هو بسيط، عفسه منك تشوف الشيخه والاخرى تشوف الشيخه يهضروا، hop تبارطاجا، هذاك طاقي صاحبو تاع المسيد، هذيك طاقي صاحبو تاع المسيد. Les pages يديروها طاقي وصحابكم تاع المسيد. صح tu vois. اسم الفئة العمرية فيها اما صح، اسم الفئة العمرية اللي تبازي عليها c'est 14 سنة. ما je sais pas، انا عندي beaucoup de mais ما نقول لك بالك 18 24. دقيقة اسمحي لي، هذيك اللي طالعه من 12 حتى ل 30. plupart تلقاها من 18 ل 24. voilà plupart من 18 ل 24. لا parce que دوكا كاين هذوك اللي نوجه لهم تحية خاصة اقسم بالله، les enfants تاع CEM تاع lycée هذوك زعما، parce que vraiment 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 يحبوني، وين يتلاقاو بيا يونس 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 vraiment، و c'est des gens اللي عندهم قلب بيض، مازال ما تعلموش يتنفخوا tu vois. oui كان غير نقعدوا هكا اطفال بهذيك البراءة وبهذيك ما كاش الحيلة وما كاش vraiment، ولا غير يا ريت كما يقولوا الشباب يعودوا يوما comme si عندي 70 سنة. alors ياسر قول لي برك انت شكون هي الفئة العمرية اللي تبازي عليها ولا اللي تسيبليها؟ من 18 ل 30. خلينا من les statistiques تاع الانستغرام. من 18 ل 24، انا قلت من 18 ل 30. مور 24 يروح يموت ما يدخلش يشوفك c'est ça. قلت لك من 18 ل 30. ل 30 d'accord. يسمى مور 18. انا خرجت لي حتى هذيك plus 65 بالك عجايز قاعدين يتفرجوا فيا. d'accord والله الله يبارك. d'accord. الاولى الجزائر، الثانية المروك، الثالثة الامارات. الله يبارك الله يبارك. يسمى يشوفوك في المغرب العربي. يشوفوني ويفهموا اللهجة تاعنا. est-ce que كاين شي واحد بعثوا لك ما فهمنا مليح واش قلت وكاين كلمات mais مرة واحدة برك قالت لي تفكرك كيف التوانسة يهضروا، قالت لي ما تخممش تعرس بوحده تونسية، قلت لها ان شاء الله نعرسوا جيبوها برك نعرسوا صفر وريزيرفيك. oui صح c'est vrai يفهمونا normal، puisque la plupart دوك تاع تيك توك نصهم مش حتى جزائريين، نصهم مراركه تاع تيك توك، هي تما تلقى المراركه اكثر جزائريين. اسمه تيك توك ياسر يقولوا فن، كاين côté فيه، كاين اللي يعرف يتورني فيه وكاين اللي ما يعرفش. مادام عباد طلعوا فيه c'est un réseau كيما les réseaux الاخر، وانا je sais pas mais le plus critiqué hein le plus critiqué. على بالك واحد ال critique، علاش انا ما خرجتش في تيك توك؟ parce que ما نحبش النقد. و j'ai vu انا شغل الشخصيات البارزة على موقع التواصل تيك توك، 65% من les commentaires تاعهم كامل سبان. انا باش تسبني انسى تسبنيش désactiver les commentaires صح. non mais انا نقول mais على بالك بلي راك désactiver les commentaires اللي سبوك. شغل هي كريم لو كان نتبعوا النقد. ما نرفدوش راسنا. Non، نشوفوا باللي الناس الحاجة اللي تنتقدها بزاف تبعها بزاف. Oui، c'est clair، c'est clair. هذه شغل ما يكذب عليها حتى واحد. صح. اللي ينتقدوها بزاف يتبعها بزاف. Je sais pas pourquoi يحوسوا على غلطات فيها، ولا بالك ما قدروش يديروا نفس الشيء باش يكريتيكيوها. Voilà. Mais انا مش نقول لك على تيك توك ولا بزاف بزاف حوايج، شغل حتى قنوات، حتى امور، حتى جرائد، حتى عفسات، شغل ينتقدوهم يتبعوهم بزاف. كريم اسمح لي، كيما انا في تيك توك يقول لك تيك توك عيان منا le MG. MG، oui. طاهر. انايا خاطيني بزاف، خاطيني تيك توك، mais طاهر عنده une touche spéciale. هو واحد اخرين تاع تيك توك ماشي كاع كيف كيف. هو c'est un comédien غير بوتشو. Il fait des grimaces. انا يعجبوني les grimaces تاعو وما نشوفهمش ويخرجوا لي هكا في tendance تاعو منا اللي نوجه له تحية. ويقول لك بزاف هادو تاع تيك توك جايحين منا. انا نتحداك لو كان تحطي طاهر في كاش سلسلة فكاهيه يفرجك. Oui، الا ما يكونش حيجوز ان شاء الله على واحد اخر. انا عجبني غير هو في تيك توك ونتحيا وكمل. صح. شكون هو هاد pardon، هاد la question هادي موجهة لكم كامل y compris الصديق اللي هو في les coulisses. Voilà، شكون هو l'instagrameur ولا l'influenceur اللي تقولوا عليه انت يا خويا ماشي بلاصتك كاع في les réseaux sociaux؟ انايا pour moi انايا ما تقوليش هكا الاسم، اعطيني اسم. قال فلان لا لا هنا في الجزائر، ومن بعد نكريتيكو بعضنا ومن بعد ساهل l'étranger. شكون هنا في الجزائر؟ شكون الملاح؟ لا لا، شكون العيانين؟ عيانين هكا ويدير لي هكا. Je peux pas نقول لك عيانين parce que انا بالك ما لا لا تقول لي اسماء معليش، بصح انت تقول لي اسم. نعطيك صحابي، نعطيك الملاح، نعطيك لا لا ماشي ملاح، اللي عيان اللي بلاصتو ماشي في ال domaine هذا. كاين قول لي اسم. كاين لا كاين، اعطيني اسم. Jamais حتى اعطيني اسم ياسر. والله ما نمدلك اسم. كريم اسم. شو انا لو كان نبداو نسيتيو اعطيني واحد، اعطيني واحد. ماشي انا juge، انا ما نقدرش نجوجي. كنبداو نسيتيو ونقعدوا حتى الغدوه. اعطيني واحد. نقول لك حاجة بك، ما نقدرش نعطيك واحد parce que انا بلاصتي ما تخولنيش اني نقول لك انسان ناجح ولا انسان لا لا، كمشاهد انا رايي الشخصي نتحفظ به. بصح نقول لك حاجة، عمرك ما تشوف les nombres de vues تاعك هما القيمة تاعك. Oui، c'est clair. معناها ماشي معناتها واحد ناجح عنده 1 million voilà de followers، par contre هو يدير حاجة ماشي شابه كاع ولا حاجة ما تصلحش كثقافه. انا نعقبك على الشيء اللي ذكره هو في تيك توك. اذا par exemple سقسيتيني وقت اللي تيك توك est-ce que تشوفه وسيلة فن ولا لا لا، اذا كان واحد فات نجح وبين باللي les capacités تاعو من خلال نافذة وصل بها وراه حاب يوصل، pour lui c'est un succès، نجاح. هذا نجاح صح. انا ما نقدرش نجوجيه شكون انا باش نجوجيه نقول له انت ناجح ولا لا. كمتفرج رايي الشخصي نتحفظ به نفسي صراحة. علاه ما نقدرش، ما نكذبش عليك، انا مانيش قادر دوك. بلا عمي تخافوا كامل يا ماشي خاف. شوفي انا ضبيط صريح، انا بزاف ناس يعرفوني، non بزاف ناس يعرفوني بصراحة، وصراحة تاعي ما خدنيش في بزاف صوالح. Mais انا في ال position اللي راني فيها دوكا ما تخوليش نقول باللي انت شباب وانت عيان وانت فيك وانت عليك. بصح رايي الشخصي نتحفظ به. صح ياسر، هذا ما كان رايي الشخصي نتحفظ به. ياسر شكون هو الانسان اللي تقول خويا ما اعطيني اسم؟ ياسر انت شوف راني déjà زعفانه منك، تعطيني اسم. اسماوات وخلاص. ابدا بالذات وابا اسماوات وخلاص. تفضل. لا ما نتبه ما انا الجزائر خلاص. Non تبع كامل. ما zéro abonné ايمينام هو abonné راهو قبيلة وتكون نحيك بصح. صح؟ ايوا نقرا جرا. تفضل. ولا انت تحفظوا بالراي الشخصي خير. معليش نتقاسموا معك الراي تاعك. ها شوفي هذا السؤال فعلا صح ولا غير عنده abonné واحد؟ c'est vrai abonné او abonné راهو c'est vrai oui abonné واحد. Donc معليش هربتوا لي درتوا لي طاكتي سعدان بصح معليش. دوك دوك سمحي لي capable دوك هذاك البنادم او يشوف فينا touché ديق. علاش يقول لك mais نوجه تحية خاصة les instagrameurs influenceurs كيما ستانلي، كيما عبد الرحى، كيما صاحبي واحد، كيما je sais pas. شوف جميع واحد او يخدم ربي يعاونو voilà très bien. نقول برك la régie باش يبعثونا les appels تاع les abonnés ديالكم، enfin تاع les abonnés تاع ضيوفنا الكرام باش نستقبلوا المكالمات. جاية نهار الاثنين l'événement. Oui اكي راح تشوفي un ami à moi. Il s'appelle Wassim, c'est un danseur اللي ما عندوش les nombres de vues ولا ما عندوش je sais pas، mais انا personnellement هدايا وسيم c'est un artiste. الله يبارك. danseur. الله يبارك، danseur، الله يبارك. صح، ما ماشي لازم les vues. جيب لي ربي danseur، dessinateur et tout، la chance تاعهم شوية في الجزائر ضعيفه. كنا le monde entier ضعيفه، mais ما يمنعش انه واحد يسلك الطريق هذه، parce que انا واحد نلقى ال plaisir تاعي في هذا الشيء اللي نديرو. انا ما يهمنيش ان يكون عندي des followers اكثر. انا كيما قال لي واحد انسان، تحية بالمناسبة هذه، ولا بالو روحو شكون قال لي، 10 يحبوك ولا مليون يسبوك. Exactement. Donc c'est mon principe. الحمد لله، je fais qu'est-ce que j'aime. نحب حاجة اللي نديرها وندير الحاجة اللي نحبها. Très bien. علاش ما رحتش لوحده من البرامج اللي Arab Idol ولا واحدة من برامج Arab Idol اللي غنوا فيها؟ Arabs Got Talent. Arabs Got Talent. Arabs Got Talent بالك. خصك باين بلي عييت. Arabs Got Talent. كانوا عندي des idées وكان مشروع اني نروح ال Arabs Got Talent تاع هذه المرة هذه، mais العائق الوحيد اللي وقف قدامي c'est que la rapidité في le dessin. باش نخرج un tel dessin يلزمني au minimum 5 minutes، au minimum، يعني ما نقدرش نحق 2 minutes باش نخرج assez détaillé كيما هذا، شغل dessin assez détaillé كيما هذا. Par contre كان عندي des idées واحد اخرين ندخل بهم في المرحلة الثانية ولا الثالثه، parce que يكونوا des idées innovantes. Par exemple، pourquoi pas dessiner في حاجة اللي تكون هي تمشي، انت تكون حابس وهي تمشي. Donc au lieu تكون ورقة هي حابسه وانت تكون يدك تكون تمشي، العكس، نقلبوا les rôles، تولي الورقة هي تمشي وانت حابس. Donc كانوا عندي des idées ندخل بهم. Toujours لازم واحد يخمم toujours خارج الصندوق هذا باش يكون في تميز. هذا C'est bien. وقتاش تروح؟ Mais c'est pas confirmé. وقت تاع الدفعة هذه اللي يديروا فيها دوكا، mais العام الجاي اللي موراها لازم خدمة اكثر واكثر. ما نكذبش عليك، ناقص بزاف صوالح، لازم نزيد نطور نفسي اكثر. التواضع او لازم تروح، parce que vraiment الا كان هاد الموهبة تغمها وشغل تقبرها ما درنا والو، parce que على بالي لو كان تروح راح تكون عندك كيفاش يقولوا هذاك ال golden buzzer. Voilà، donc voilà، vraiment. C'est déjà vu هذا في le monde، يسمى شغل c'est déjà vu، يسمى شغل ما حيكون، مش حيكون حاجة جديده. مش حيكون حاجة جديدة بزاف. Donc جديد حيكون في مراحل اخرى ان شاء الله، اللي بالك pourquoi pas ان شاء الله نعملوا اكثر واكثر باش نسيو نكونوا فيها ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله، ان شاء الله. مازال مازال، وتعاود تجينا ان شاء الله une star هنايا. يا اخي ما تنساناش برك، شفا ليا انا ياسر يونس حميشه. On reste toujours les mêmes. ربي يخليك، ربي يعيشك، ربي يخليك. Alors قول لي يونس، واش حكايتك مع ولا واش علاقتك مع فيصل المينيون؟ فيصل؟ Oui. هاد لي جاوني بزاف دي شغل des questions هكايا. فيصل المينيون اللي نوجه له تحيه، شخص هايل ومهذب وانتيك فيصل بزاف، او شغل يدعم الغاشي شغل ب style indirectement. وانا واحد شغل ديت من عنده هذيك تكنيك. تكون قاعد هكايا حتى تشوف في les demandes d'invitation تلقى فيصل مليون بعث لك message، تدخل تلقى 500 K، ومن بعد تلقى bon courage، بدا منا مليح ويعجبوني فيديو تاعك، بدا منا مليح. Surtout كي درت الفيديو هذاك كنت لابس سيكو تاع مولوديا، parce que هو c'est un fan تاع MCA. Alors قصرنا déjà منا ومازلنا en contact، ونوجه له تحية خاصه. نوجه له تحية خاصة وكامل الفنانين اللي يقدموا الفن الراقي bien sûr. نستقبلوا المكالمات. حميدشه معاك، est-ce que كاين مكالمات باش نبداو في les challenges وفي oui، في les challenges وفي les questions الواعرين بزاف؟ رانا فورميو. Voilà، رانا فورميو. Voilà، كيما قلت لكم، oui bien sûr كاين بزاف les appels. انا حبيت نطاقيوني برك، هذا ما كان. حياتي كاع في ال tag حابسه. عنده الحق. نطاقيوك، ماشي مشكل حميده، ان شاء الله. نحطوك حميده. نعم خو. Imagine ترقد وتنوض تفتح الانستغرام تاعك تلقاه 1 مليون ومفاليدي من الانستغرام. سوبريميه. Tellement يتشوكي سوبريميه. Donc قول لي برك ياسر، انت تقرا en même temps؟ تقرا، كيفاش توفق بين les vidéos؟ وقتاش دير les vidéos؟ Est-ce que كل سمانه، كل يوم، كل 3 ايام؟ كنت كل 3 jours ندير فيديو، درك وليت نطول شويه. علاش؟ عندي خدمة في رمضان شويه. هذه لازم تقولنا عليها tout de suite. كان راني انا S2 في l'ICC. الله يبارك. Institut. ان شاء الله كل التوفيق ومزيد من النجاح ان شاء الله. قلنا واش حدير في رمضان؟ ما خلاص بقى له سمعنا وشنو؟ هدر هدر. كلش secret. اهدر هدر قال له. هدر ما نضربوكش بعين هدر. عندي فوتوغراف راح نخدم معاه série وشوية فيديوهات. Très bien، راح يكونوا دائما sur les réseaux sociaux ماشي في des chaînes؟ Non؟ نبارطاجي في الانستغرام تاعي. Très bien. وما جاوكش des offres انت ولا يونس في هذا رمضان؟ انا شوية كانت انا نهضر دوكا مادام انا درت بزاف des castings، enfin ماشي بزاف، درت هكا واحد زوج l'essentiel نجحت فيهم في ال casting، mais طفاو الضوء على ال casting كامل اللي هما des artistes connus، mais pour moi c'est des escrocs هكايا. ونوجه لكم تحية خاصة ولا كنتوا تشوفوا فيا، parce que هكا ما بصح علاش اسمها ال casting؟ في الجزائر ما روح دير casting تفهمي. اصلا ما فهمتش يا ودي حياتي كاع انا les castings. اسمع انا في 2010 في ال domaine هذا je connais très très bien. Non انا نقول لك est-ce que le casting نسبة التكبر عالية جدا جدا جدا. من واش؟ من وانا ما نحبش واحد متكبر ولا واحد ما يضحكش. ما فهمناش كش ما فهمت. ما فهمناش. فهمت بلي ما فهمت والو. Est-ce que دخت على بالك. Est-ce que non est-ce que ضربتني بضربه، ضربته بضربه، ما فهمنا والو. ما صرا والو. Est-ce que رحت درت ال casting ومادام ما عيطولكش ولا ال projet داروا؟ كان غير ما عيطوليش نعرف بلي انا ما نجحتش باش نخدم اكثر، ما عيطولناش كاع. شوفي ال projet ما كانش. شوفي نسرين كاين groupe في فيسبوك مسمينو بصر ما نقولولوش شكون publie par exemple انت تقول لهم كاش casting تعطيهم les détails تما 19 comédien واحد ما يجيك publie طفله تقول لهم j'ai 15 14 تلقى الغاشي بدا يهدف عليهم. بصح كاينه حاجة دوكا انا productrice يا اخي عندي، وقول لي est-ce que ني غلطه ولا لا يا اخي كريم، parce que كريم هو اللي راهو فاصل بيناتكم ماشي في domaine وكبير en plus علينا كامل. كبير علينا كامل؟ لا لا non je pense pas. نسرين شحال في عمرك نسرين؟ 28. الله يبارك. تبانيش تباني واحد 27 ولا لا انا 28 3 ايام 28 ايام voilà. Donc قلت لك دوك انا productrice عندي des rôles، عندي مراة، عندي راجل، عندي طفل، عندي هكاكا نقراهم تلقى jeune homme من 18 ل 24. بصح هي كيما هو ما يسحقوش، ما يسحقوكش انت، ما يسحقوش هذاك l'âge، ما يسحقوش هذيك واش تمد. Bien sûr ما يعيطولكش évidemment، واش حيعيطولك بلا واش حدير. Mais لو كان يسحقوا petite fille 14 ولا في عمرها 13 حيعيطوا لها هي. في بلاد الخير صح ولا ماشي صح؟ اسمحي لي انسان، اسمحوا لي كاع، في بلاد الخير كي تروح دير casting يقول لك نزقولك ومن بعد تخسر، يعيطوا لك يقولوا لك dommage راك خسرت معنا الخطرة الجاية bon courage. Non صح. انا pour moi j'aimerais bien que ça se passe comme ça، mais باش تطفي الضوء على des jeunes talents وجوز casting مع عباد اللي déjà داروا des séries des programmes télévisés اللي خدموا. Est-ce que c'est le premier casting؟ C'est le premier casting. Eh ben مازال ما فهمتش comment ça se passe parce que le casting c'est le premier casting اللي صارت لي فيه. شوف le premier le casting كي تروح يديروا une annonce sur فيسبوك ولا انستغرام ولا ناس يروحوا يبريزونتيو يديروا لك une séance قلبك يضحك شطح ما باش على حسب la scène. قال لك inspirer من راسك، دبر راسك. ومن بعد الا ما شدوكش ما يعيطولكش، ولا شدوك يعيطولك يقول لك voilà la date الفلانية تاع ال tournage. Mais انا كي حوست على هذاك ال projet معزة ولا طارت يا محاينك. Non كي حابة بالسيف تغلبيني. Mais انا كي حوست على هذاك ال projet لقيت بلي كانت عندهم سبه كي جابوا الناس وكذا تاع شوفوا انا درنا casting، après خدموا عفسه اخرى تحت لتحت، شوفوا فهمتي شوية. شوفين سرين انا تما في سبتمبر ولا رحت مع بادي سعدوي هنا ال théâtre، عرفني على واحد شغل الحاكم ال théâtre بغا يدخلني في ال domaine تاع ال théâtre، قال له فاز ديالي تما حتى سبتمبر الجاي. C'est vrai. قلت له في فيسبوك قلت له كاش casting، عيط لي قال لي علاه انت واش دير؟ قلت له ندير les vidéos تاع الضحك في الانستغرام. قال لي علاه داك الساعة صابرو فنان. Non هو فن على كل حال، mais كاين اللي ما كاين على بالك كاين catégorie. Non، كاين une catégorie. دوك نفهمك، دوكا par exemple normalement تفد التليفون، تقعد دير story، تقعد تقول لك واش راك تجيح، واش راك دير، est-ce que ماشي شغل مازال ما دخلتهمش الثقافة تاع vraiment c'est un monde مور هذا التليفون. Donc السيد اللي قال لك sûrement ما يعرفكش. نعم حميتشه. دخت على بالك. اسمع، عندنا appel، والله غير دخت يونس، دوختني على بالك. ربي يسلف كيف يسلفتنا كاع. نستقبلوا مكالمه. الو الو الو. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، شكون معنا؟ لامين. لامين، واش راك؟ Ça va très bien، واش راكم؟ والله غير ça va الحمد لله. لامين، من وين راك تعيط لنا؟ هاي نعيط من Alger. مرحبا بك. Exactement من كاليتوس. مرحبا بك، الحومه تاعو باينه، الحومه تاعي، oui باينه. يونس. على بالي. تفضل يونس، راهو معاك على مباشر. Alors نبداو ب la question بلا ب le challenge؟ بدا ب la question. اسمع، بعثوك ليا انت ولا شنو؟ راني محضر، راني. راح تشوف، راح تشوف ميلي. تفضل. La question هي علاه انت في رمضان تريح في الدار ودائما تبعتي ما كاين تروح؟ بدك ال numéro تاعي. سيرين، اسمع la question. واش قال؟ عاود. قلت لك علاه انت في رمضان ما تحبش تروح تشري دائما ودائما؟ الو الو. عاود، ما تحبش تروح تشري دائما، ايه. لا لا، surtout في رمضان، علاه تريح في الدار ويماك دائما تروح تشري وانت؟ كذاب، وقتاش هاتي؟ وقتاش؟ Sérieux، surtout في رمضان. قال لك خلي ما تشري وانت في الدار. Non، sérieux. نهار complet راقد، ما يدير والو، يروح يا خو يا يما، هو ما يدير والو. الحريق، merci beaucoup. شوف، انا ن répondi لك على هاد la question، الاخ لامين اللي ما نعرفكش و jamais شفتك في حياتي. انا نقول لك عفسه وحده، انت تروح تشري ليماك فضيلة اللي نوجه لها تحية خاصه. جاوبني جاوبني جاوبني. رمضان انا والله صراحة ونخرج ونروح. معليش، افهمني، انت انسان شخص sportif، ما تكيف ما تشم، كيما انا انسان ما نتكيف ما نشم، mais انا نجوع، راك فاهم؟ وانت انسان لا لا، احنا ما نجوعوش، لا لا. نسرين، ما تدخليش روحك. خويا العزيز، خويا العزيز، اسكت، خليني نهضر دوك، ما تهدرش، خليني انا نهضر. انت راك جبت لي اسرار العائلة لهنايا، راك فاهم؟ ماشي شوشو اللي عيطنا له مقبل في ال caméra cachée، كان هو يجي يشري parce que هو صاحبي ويروح يشري وانسان serviable يشري لها. Serviable، داروا esclave. لا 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 لا، شغل غير باش نهضر. درتو esclave شوشو مسكين. هذا يا لامين كاميرامان تاعي وحدي، تا كاميرامان تاعي. الله يبارك، الله يبارك. لامين، يعطيك الصحة على la question، زيد احكي لي على ال challenge. ال challenge دوك تجي يقول لك دوك عفسة ياك. يتقاسموها يا اخي، يتقاسموها. لا لا، شوف، حيجيبوا لك هريسه، دوكا تاكل مغرفه complète كبيرة direct. نعم. Oui، très bien، merci beaucoup لامين. يتفضل مشكور معنا حميد بال challenge الواعر. لا لا يا لامين. وانا نقول لكم باللي يتقاسم مع ياسر كريم، كيما قلت لكم. على يا لامين، على. ما يدخلش في. لا لا، ديرها ديرها، دوك. على يا لامين، على ما نحبش لا ريسه. دبر راسك. جيبوا لي ماي. Justement كي ما تحبهاش انا خيرت على بالي. Voilà، احميتشا راح يدير. علاه يا خو؟ ماشي مغرفه تاع قهوه، مغرفه تاع ماكلك. لا لا. جاب لي بلا غرفه، جابها لي في gobelet، اشربها كليرو. Très bien، نشرب مع بعض. هيا تفضل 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 حميتشا، ميرسي، تفضل. شربها شربها. تفضل هيا. بسم الله بسم الله بسم الله. لا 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 لا، بزاف، ماشي هكذاك، non. ندير روحك مثل خلاص. ساندويتش قاتلو بزاف. لا لا، كل هكذا شغل كل bien. راك scoop اخو. تفضل تفضل تفضل. بسم الله. زيد زيد، non non non، زيد زيد، لا لا، زيد. لا لا، لازم تحرق تحرق. تجوز. لازم تحرق لازم تحرق، زيد يو ناس. نوكل عليك ربي، c'est bon، روح روح، والله غير تحرق يا لامين. راح يزيد vu que راهم غير في زوج هنايا، وقلت لكم كريم، voilà، راح نقول ثاني لا. Scoop scoop. راح يزيد ياكل ياسر parce que. معليش انا مديت له challenge هذا. قسنطينه يا اخي تاكلها normal. كامل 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 ياسر كامل. زيد. قسنطيني هذا جاب قسنطينه زبيطه هذا ماشي بنادم. Ça va ça va Ça va ou quoi؟ D'abord de la maison. والله غير عطاها يا اسمع فميلتك زبيطي انت. حميتشا حميتشا راك sûr هريسه هديه؟ جاوبني. قلب اللوز. Ça va ça va. هذه هريسو ماشي هريسه، هذا mâle ماشي femelle. عطوا الكريم عطوا الكريم. بقات كوكا ديرها في شوارب سلكي. لاك عطيلو هاتشو شوارب سلكي. كريم اسمع فيها زيادة ولا ما فيهاش؟ وكم ما شبعت كيف نديرو؟ ها؟ كاين روح. Très bien كريم. اسمع confiture هذا. نعم confiture هذا. انا قلت لكم هذه ماشي هريسه، هذا هريسه و mâle. Confiture هذا. Oui ماشي قسنطيني مرات. ماشي قسنطيني. اشك في قسنطينيتك. نعم. Oui, oui, pardon, c'est les stories, hein, c'est les aléas du direct. هذه باينة بلا على المباشر. Donc voilà, est-ce que نكملوا مع les appels ولا نختموا هذا البرنامج؟ نبعث لكم numéro téléphone برك l'équipe، est-ce que تقدروا باش نكملوا مع les appels bien sûr نتوما مشاهدينا. Voilà حميتة bon هذه بعثنا. تفضل. كيما قلت لك alors يسمع دوكا كريم نقدروا نشوفوك من العام هكاك ان شاء الله في برنامج كبير ان شاء الله. ان شاء الله pourquoi pas pourquoi pas on essaie ان شاء الله نخدموا اكثر ومش نحكوا ان شاء الله. Est-ce que تقدر توفق بين القراية بين الخدمة تاعك وال dessin؟ Parce que حاجة اللي توقف في الشيء هذا c'est que تقسيم الوقت هذا. تقسيم الوقت exactement. واحد يعرف gestion du temps تاعو تكون مليحة، يعرف يقدر par exemple يخدم ويدير بزاف في نهار واحد. C'est ça. وكان يقولوا لك خير بين ال dessin وبين باش يقولوا لها الخدمة واسمها هذيك الخدمة les glaces non واسمها شغل parce que c'est un art c'est la cuisine يسموها شغل. لو كان يقول لك خير بين هذه وهذه شكون تخير؟ شغل واحد يخير بين زوج خياته ولا زوج مانيش عارف كيف بين جدته تاع يما non on peut faire la différence. نقدروا voilà mais بين جداك تاع باباك وجداك تاع يماك شغل ما نقدرش نخيروا بيناتهم. جده يسمى شغل ما تقدروش. هذه وهادو اللي يكملوا la personne شغل هادو في زوج مديونين باش تكمل la personnalité تاع كريم. ما يخفاكش باللي انا قاري ماشي معناها داخل ال domaine هذا. Voilà je suis un ingénieur en conception mécanique promo 2016. Voilà يعني قدرنا الحمد لله نوفقوا بين القراية و la cuisine و l'art. يتسمى دوكا كي تنحات القراية دوك عندي وقت اكثر la cuisine و l'art. كريم est-ce que بصح toujours الجدة تاع الام تكون لاباس بها ماديا والجدة تاع الام ماشي لاباس بها ماديا؟ Forcément pas forcément لاباس بهم في زوج وكريم. Non يعني ماشي لاباس بهم في زوج بصح l'amour تاعهم يكفي. Non انا نهضر لك الجانب المادي تكون تاع الام شوية فحشوشه على تاع الاب. فحشوشه اسمها تقول لي شغل هاك تغلموني كاع كيف كيف كي كنا صغار كاع كيف كيف. انا نوجه تحية لماني فاطمة وماني عواوش. ربي يخليهم لك ان شاء الله. Exactement ربي يخليهم لك. Est-ce que عندنا les appels حميته؟ كاين les appels؟ الو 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 استقبلوا مكالمة. الو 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 مساء النور. الو الو مساء الخير، شكون معنا؟ مساء النور. Ça va لاباس bien، شكون معنا؟ الحمد لله. امير. تفضل مع من حبيت تتكلم امير؟ جيت نسقسي يونس. يونس تفضل سقسي ضخات. تفضل يونس. نعم. واش خويا امير؟ شحال تقام لك الاتاي البارح؟ شحال من اتاي دفقت البارح؟ الاتاي زوج. شافوك من البالكون رافد اتاي وهارب به. لا علاش؟ على خاطش واحد البنادم كانت عنده هاربين كيو داير فيها غناء تاع سولكينغ داخل هاربين. غادك سولكينغ. عباك déjà سولكينغ وهاربين ما لا راك فاهم. وكان يجري وقريب ما قاسني ومن بعد كي فرينا ضربته بلاتاي فعل لا ارادي. صح فعل لا ارادي كي ضربته بلاتاي. وال deuxième، لا، ال deuxième اللي دفقته فعل لا ارادي. ايه، واش هذا؟ داروا فعل ارادي، c'est فعل ارادي. عندك الاخ، عندك challenge واحد اخر؟ انا حابة يشرب واحد القهوه. يتفضل مشكور حميده، بدون اطاله. نعم. حميده يتفضل مشكور. اي عند حميده القهوة هذه؟ مانيش نسمع فيه. est-ce que راهي عند حميده القهوه؟ اي عند حميده، يتفضل حميده مشكور. حميده. réseau، مانيش نفهم، الو. حميته يتفضل مشكور بالقهوة العزيزة اللي يشربها يونس، كريم وياسر. ويجي فرحان، المشكل. واش فيها هديه؟ تفضل تفضل. ملوخية هديه. خوا خوا، تقاسموها كامل. ملوخيه. لا لا. قهوة بالملح، قهوة بالملح. قهوه. دوخني على بالك. دخت دخت، تفضل. بالصحة والعافية يا يونس. زيد شرب. زيد. زيد شرب، زيد شرب، شرب شرب ياسر، اشرب ياسر. هايلة، زيد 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 كوبا، زيد. حاطين فيها الفيك هذه، على بالكم. زيد شرب، زيد شرب، زيد شرب. فيك. انا حابة يكمل الشوط انا. يونس دوك يكملوا، هو يكملوا، تفضل كريم. دخت على بالك. دوخ، اشرب اشرب. دوق دوق البنا هذاك ما كان. bon، كمل يا اخي، يونس هو اللي يكمل كامل القهوه، تفضل. صحته. ربي ينورك، تفضل، وبالك تدفقها، تفضل يونس. بالك دفق على 40 كيما البارح لا. ارواح ارواح يونس، تفضل. فيانسي. يونس قلع، هرب او حب يروح، دوك عاود يولي bien sûr. donc يعطيك الصحة على الاتصال، نسيت المتصل ديالنا. ça va؟ مالحة مالحه. بنينه بزاف، ما شاء الله. زيد زيد كريم. عندي la dose تاع الملح، خصنا نشرب بحر دوكا. oui، الملح مش قاعد تدورو به. ياسر تزيد؟ non. تفضلي انت، تحبي تزيدي بابا. ربي يخليكم. non، ولا انا قهوة ما شربهاش parce que تصفر لي سناني، non. معليش. ربي يخليكم. normalement دوكا challenge نسرين تشرب. normalement. علاش انتوما كاع تفهموا؟ يونس normalement تشرب هي شويه، لا لا، هي تشرب شوية normalement. تشرب شويه. تفهموا كاع. est-ce que صح لو كان ما تشربهاش ما يكملش l'émission. قارص بالملح. شربت ولا غير شرب؟ هي. لا لا لا، ما شربتش. علاش انت ما تشربيش؟ parce que دايرة franchissement هذيك السنه. Franchissement، n'importe quoi، blanchiment. Blanchiment. Oui، blanchiment، ما كاش كيفاش، خادم قلبي حطيتهم، بعد نشرب قهوة كحلة باش سناني يولوا صفورا. صح، imagine دوك نخرج لبرا وتلاقى بيا فتاة معجبه من المعجبات، تكون شعرها صفر، جاية كتجي تقول لي وين راهي؟ نجري وانا نجري، نجري وانا نجري، وبعدك شرابوفا. Imagine. شرابوفا في الجزائر. صح. Alors. صح. نريحني bien. راك هايل، راك هايل. زيد كوبا. احنا دخت على بالك. احنا لحقنا لنهاية البرنامج l'équipe، merci beaucoup، ربي ينوركم. كريم، كلمة اخيره. بارك الله فيكم على ال invitation هذه، surtout على القهوة تاعكم زبني، بارك الله فيكم، كثرنا منها هذه. ربي يخليك. C'était خفيف ظريف الحمد لله، j'espère ما تكونش la dernière fois. ان شاء الله لينا وليكم ان شاء الله. J'espère المشاهدين عجبهم le dessin، rejoindre ma page انستغرام وما تنساوش طاقي سول كينغ في ال dessin هذاك. ربي يدوم القصة ان شاء الله، ربي يسقم الاحوال ان شاء الله. امين يا ربي، ربي يخليك. يونس. L'équipe، ça fait vraiment plaisir d'être là avec vous. حميدشا و l'équipe technique و خويا العزيز من قسنطينه وكريم ونسرين ومحمود وكامل، ونوجه تحية خاصة les abonnés تاوعي وللناس اللي راهي تشوف فينا، تحب abonner، تحب ما تابونيش، c'est simple، sinon je vous aime tous. ربي يخليك، ربي يعيشك. ياسر. تحية لك نسرين، وتحية الاخ الكريم والاخ الكريم والاخ الكريم نبدوراه، وتحية لصحابي و surtout زينو، ايهاب والياس وانيس وما يخلصوش بعد، و ma famille و mes parents، merci beaucoup. ربي يخليك. وحميد شا ما نساوش. bien sûr ان شاء الله ما تكونوا نسيتوا حتى واحد. ربي يخليكم، يعطيك الصحة كريم، ان شاء الله المزيد من التالق والنجاح ان شاء الله في عالم ايوب واكرم. ما تنسى حتى واحد. وغلام. حميتشا انا كنت حاب ندير وشيخه حياة تاع الابتدائي. حميتشا كنت حاب ندير لك dédicace، بصح على القهوة والهريسه هذه مش يافع. ما درنا والو، c'est bon، انسحب. والله يعطيك الصحة كريم يونس. والله يعطيكم الصحة على الله راكم يسلمك. هنا، ربي يحفظكم. الله يحفظك. كريم والله ما انا غير شوفوا مع نسرين. خاطيني انايا، دائما تفضحني. انا قلت لكم شربوها بالسيف، انتم ما حبيتوش. الله غالب. أنفس. اسنان. انا والله نخلص لها blanchissement. خلاص يلا يلا l'équipe، يلا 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 شربوها. هيا تشربي. لا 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 لا، يونس يعطيك الصحة على الاتصال. يا حميمه. اتصال. تشربيش. على الحضور impossible يا خاصني يولوا صفور انا. خلصوا لك، ماشي مشكل، يلا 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 يلا، هاي عندك story، عندك story، ندير story، ندير story، شنو ندير story؟ دقيقه. هكا باش يحسوك متواضعه، باش يحسوك تحبي. اصبري اصبري اصبري. جزائرية انتيا. صح. اصبري دقيقه. 3 2 1. داروني بالسيف باش نشرب القهوة العجيبة اللي دائما نديرها في voilà. ال générationات. voilà. قولي قولي بسم الله. من حفر حفرة لأخيه وقع فيها. بلع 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 بلع، انا ما بنينة. بلعتهاش، اي والله صح، ايوا. يعطيك الصحة ياسر. نكملوا، خلينا نكمل l'émission دوكا. donc مشاهدينا الكرام، كان العدد جديد من حصتكم جيل نت، على غالب بالك خدمونا. بضيافه السول كينغ. voilà. بضيافه السول كينغ و voilà. إيمينام، exactement. كريستيانو رونالدو. كريستيانو رونالدو exactement. مارسيلو. les coulisses، voilà. donc إيه، نظرا بريا. لظروف قاهره، نظرا لظروف قاهرة نسرين ما راحت لها غالب. المدعوه بريانكا، كيفاه بريانكا تشوبرا. راحت. دوك imagine تدخلي للدار وتلاقي بالزوج يقول لك وين كنتي؟ في القهوه. تفرجي في الماتش. donc بارك الله فيكم مشاهدينا، نتلاقى في عدد beaucoup. جديد ان شاء الله، ما نكونش انا فيه، تكون نسرين ان شاء الله ولات بخير ان شاء الله. سلام. peace. هيا، سلام. وش راك تخلط؟ When hearts are broken open, the color in our pain is brought to life. The world is something more than black and white and broken. When hearts are broken open.